خوت، السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي تيبغيو يستافدوا من البونيس، انا دابا جبت لكم اخر طريقه كيفاش ديال 2025. هذه هي الطريقة الصحيحه. الا ما درتيش هاد الطريقة راه ما تعطيوش البونيس. ما بقاتش الطريقة الاولى تدير غير code promo صافي. المهم تبعوا معايا غير دقه دقه باش تفهموا الطريقة كيفاش تستافدوا من البونيس اللي تيوصل حتى ل 2000 درهم. المهم اول حاجة تتسجل، تجي لهاد الخضرة هادي، تتكليكي عليها، تجي الاولانية One in Click هادي. هنا تدير Maroc، الثانية درهم marocain، الثالثة sport. بالنسبة لل code promo تدير وازا 2030 حروف كبار. تتكليكي على هادي، انا اكثر من 18 سنه، تكليكي على الخضرة وغادي نعبئوه قدامكم وغناخدو ال double في البونيس، كلشي قدامكم. تتعمر هاد الخانة. هنا تيقولك اختار، هنا عطاونا الدروج، valider، صافي. ها هو تفتح الحساب، تنسكرينيوه او تنكوبيوه ولا تنبارطاجيوه في واتساب ديالنا. تنكليكيو على الخضرة نيت. دابا هو الحساب تفتح. شتي هكا لا عبئناه هكا راه ما نستافدوش من البونيس. خاصك تتعمر المعلومات ديالك الشخصيه. تجي لهاد هنايا، تتكليكي، تجي للمعلومات، تجي لهاد ستيلو. هاد المعلومات خصهم يكونوا عامرين كامل. نديرو هنا وازا مثلا، عين مثال وازا كريم. هنا الاسم الثلاثي ما تنتوفروش عليه في المغرب. هنا تاريخ ازدياد في الزايد. انا درت لكم بطريقة عشوائية باش تفهموا كيفاش. هنا تدير الحي مثلا قنيطره. هنا تختار الجهة، هنا ال ville قنيطره، هنا ال centre حي محمدي مثلا. هنا تيقولك نمرة la carte، دير انت نمرة la carte. درتها غير بطريقة عشوائية وتتعاودها هنا 62 81 98. هنا دير عاجي، ما عطاوناش كتبو ارقام. هنا التاريخ فوقاش خديتي la carte، تدير التاريخ اللي كان. هنايا تدير Maroc. هنا من الاحسن الخوت المعلومات الشخصية ديالكم تكون صحيحه. تنديرو sauvegarder. هنا خصنا نحيدو الجي من هنا، نديرو sauvegarder، صافي. بالنسبة للايميل والنمره راه من الاحسن تدخلوهم، حقاش لبشى لكم الحساب ولا ممكن ترجعوهم بالايميل والنمره. المهم ما عليناش. صافي عمرنا المعلومات، تنكوبيو ال ID، صافي. شوفوا نتوما الطريقة باش تعبوا، واش بالتجاري ولا عند شي واحد. حنا الشركة عاطيانا l'application ديال الشحن. نديرو ال ID هنا، ها هي السمية طلعت. نديرو مثلا 100 درهم، ها هي. غنخرجوا من الحساب. ها انت، ها هي راه عطاونا message فيه 100 درهم بونيس. غنخرجوا من الحساب ونعاودو نرجعو، غنلقاو 100 درهم اللي عبئنا و100 درهم ديال البونيس. هاي 100 درهم ديالنا و100 درهم بونيس. هذه هي الطريقة الصحيحه، هي كيف ما شتيها في الفيديو طبقها. اللي ما فهمش شي حاجة يتواصل معايا، يخلي لي غير commentaire ولا يدوز عندنا التليجرام يتواصل معايا، انا معاكم. اي حاجة راه تنحطوا التوقعات بالمجان، راه نخلي لكم الرابط في الوصف. واللي ما مشتركش معنا في القناة يشترك. والسلام عليكم ورحمة الله.